بسم الله الرحمن الرحيم. أنا إياس أنصاري. السلام. لقد سمعت خطاب ولي العهد الأمير محمد بن سلمان، وخلاصة تصريحه أنه يقول إننا نقبل القرآن الدستور، ولكن في الأمور الإدارية نعتبر أيضا أن السنة والأحاديث هما مصدر الدين. سمو الأمير، تحدثت في مناسبة سابقة عن الاعتدال. ما هو مفهوم الاعتدال في رأي الأمير محمد؟ طبعا يعني هذا كلمة واسعة للغاية، ويعني كل الفقهاء المسلمين والعلماء من أكثر من 1000 سنة هم يجتهدون بما هو مفهوم الاعتدال. فما أعتقد أنه أنا في موقع أقدر أشرح وش مفهوم الاعتدال، بقدر ما أنه ألتزم بدستور المملكة العربية السعودية اللي هو القرآن والسنة ونظامها الأساسي للحكم، وتطبيقه على أكمل وجه بمفهوم واسع يشمل الجميع. هذا يقودني إلى سؤال ثاني، اللي هو مساحة الشريعة في الدولة، يعني على مستوى الدستور، على مستوى القضاء، على مستوى الفضاء العام، على مستوى حريات الأفراد. مثل ما ذكرت لك، دستورنا هو القرآن، كان والآن سوف يستمر للأبد، ونظام أساسي الحكم ينص على ذلك بشكل واضح للغاية. احنا كحكومة أو مجلس الشورى كمشرع أو الملك كمرجع للسلطات الثلاثة ملزم بتطبيق القرآن بشكل أو آخر، لكن في الشأن الاجتماعي والشأن الشخصي احنا فقط ملزمين بتطبيق النصوص اللي منصوص عليها بالقرآن بشكل واضح. يعني لا يجب أن يطرح عقوبة شرعية بدون نص قرآني واضح أو نص صريح من السنة. يا ولي العهد العزيز، أقول إن هذه ليست الحقيقة، ليس الأمر كذلك، أن مصدر الدين هذا هو القرآن فقط. مصدر الدين هذا هو القرآن فقط، كما ورد في هاتين الآيتين: أوحي إلي هذا القرآن، أوحي إلي هذا القرآن 6/19. يعني أن القرآن فقط هو الذي نزل من الله. والآية الثانية: قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحى إلي ربي 34/50. وفقا لهذه الآية فإن أقوال النبي وأفعاله ليست بوحي. أقوال النبي وأفعاله ليست بوحي، الوحي هو القرآن فقط. كما اعترفت أيضا بأن القرآن هو الدستور، والدستور فقط هو ثابت ودائم، كما ورد في هذه الآية: لا تبديل لكلمات الله 10/64. مثل ما لا يمكن تغير الدستور، لا يمكن تغير لكلمات القرآن أيضا، بينما تتغير الأمور الإدارية، وجميع مهام الرسول إدارية. جميع مهام الرسول إدارية. منصب رسول هو منصب إداري، فلم يتمه كما ورد في هذه الآية: خاتم النبيين. خاتم النبيين، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. لم يظهر خاتم النبيين والرسول في الآية، لم يظهر خاتم النبيين والرسل في الآية، لذلك فهو مذكور في كل مكان في القرآن: أطيعوا الرسول، أطيعوا الرسول، من يطيع الرسول فقد أطاع الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. لم تأتي طاعة النبي أو طاعة محمد في مكان واحد، لأن النبوة ستنتهي ويبقى منصب الرسالة. بعد محمد الآن يختار المؤمنون الصالحون رسولهم حسب هذه الآية.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا 33-21. يقال للمؤمنين في هذه الآية يجب أن يتمتع الشخص الذي ستختاره لمنصب لرسول بهذه الصفات. هذا هو نظام دين الإسلام. إذا لم يكن الرسول حيا فمن الذي يقوم بعمل الرسول؟ والإدارة نظام الدين هناك حاجة رسولا حيا. منذ 120 سنة ألغى أئمة إيران منصب الرسول واستمتعوا بحديث الرسول في كتاب، وكان هذا اعتيادا كبيرا على الإسلام. آملوا أن يفكر عزيز المملكة العربية السعودية في هذا بالتأكيد. السلام.